أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. فضلا كبيرا
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا وتوكل على الله وكفى الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ودعك ربك وما قلى. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا
وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. فليعبدوا رب هذا البيت الذي صدق الله